يوم Saint-Valentin، الحب، vive l'amour ويحيى الحب، the love is big، يعني كما يقولوا بال anglais. You are the one for me, for me, for me, formidable. You are my love, very, very, very véritable. اذا كان هرب بالدار. هج هج. مشى على البحر. رومانسي هذا على البحر، يعمل في كليب، باش عرفت؟ ينحي يضرب في القش، البابوش. عرفت؟ يضرب في البابوش بسخيه وتجي وراه يتعنقوا ويروحوا للدار، يعاون ويشري الاراضي ويعمل décoration في الدار ويغني. كان مش حشمه يحبل في بلاصتك، يزيد يكمل يحبل في بلاصتك. ماهوش رومانسي ده؟ لا لا، ماهوش رومانسي. ماهوش رومانسي. كي كان رومانسي هذيك كي كنا مصاحبين بعضنا، ما عادش. عندي سؤال، المدام تتكلم معناتها تحكي خاطر ما قاعدة من اللي جات. نحب نقول لك الحقيقة. حتى الاجابات كتبتهم لك يجاوبوا. كان تقطعوا عليهم الفلوس مده شهر والكادوات والفلوس، تشوف كيف يتحولوا لك. ترى الكلمة حلوه. قول لها هاي عزيزتي ما انا فلوس، هاي كلمة حلوه، وجهك بالصابون، ربي يفضلك، ربي يخليك ليا يا رحمه يا باهيه. بعد 5 ايام هي تجيب الحليب يا Love you, love you, darling, I want you. Et puis c'est à peu près tout. You are the one for me, for me, for me, formidable. معلش، انا عرضني مرة يشري في كرهبه، قال لي باش نشري المدام 4x4. تغلاش عليه؟ اي ما تغليش. أما وين؟ وين عديتوا ال période الاولى نتاع العرس؟ مازلنا جدد احنا في الدار، couvre-feu، نعملوا دوره، نمشيو ناخذوا بوب كورن، شوي glace، نعملوا بها دوره في المرسى بلفيدير. glaçons Belvédère؟ والله بلفيدير والله. تاكسي الغرام، برافو. تاكسي الغرام يا مقرب البعيد، سابق الحمام والسكة الحديد، يا تاكسي الغرام. انا وياه تعاركنا، خرج من الدار متغشش. على طلع الغناء. في الكرهبه، حط ceinture وحل الراديو، يلقى ريان رحمه. خلط عليه، خلط عليه. هي الاغنية اللي هي تغني فيها وقت اللي يرقدوا بها الصغار، مش كنت؟ اه oui. طلع يرقد على خنات هيفا وقال لي زينة مع هيفا. حبيبي عمل الواجب ولا اتنسى؟ ماما بكرة الجمعة مفيش مدرسة. قلت له من البيت. هي وين طول قاعدة؟ اخلط يا سيدي، شنو سيدي؟ ماشي. بال accélérateur. نمشي نقرا. حبيتك تدليني يا باهية يا عيون خير الجاني يا غالية.